اول امبارح كان في حادثه حصلت على طريق المنيا، مات فيها 11 واحد. فكان في مداخله تليفونيه مع استاذ عمرو غريب، مع حد من الحكومه، فبيقول له يعني الحكومه هتعمل ايه وكده. حظ الحلو ان محمد صلاح في اللحظه دي جاب جول، فيقول استاذ عمرو غريب يوقف الراجل يسكته، يقول له استنى استنى استنى، ويقوم يعمل ايه بقى؟ يفرح بالجون اللي جابه محمد صلاح، ويكلم الاعداد اللي معاه يقول لهم انا قلت لكم ايه؟ محمد صلاح كان هيجيب، انا قلت لكم محمد صلاح هيجيب جون. حد من الحكومه يعني لو حضرتك بتتكلم عن في 11 واحد مات، ففي 11 واحد في قلب الملعب مقاتل صعدونا المربع الذهبي. فانا بتخيل نفسي من واحد من الناس اللي هم قرايب الناس الضحايا اللي ماتت. حقيقي هشكره. ليه؟ لان انا في حزن. ليا واحد قريبي مات في حادثه ومشغول، مش قادر ابص مصر عملت ايه وما عملتش ايه. ففي اللحظه دي وانا بتابع استاذ عمرو بشوف الحكومه هتعمل ايه عشان خاطر قريبي اللي مات ده، فعرفت ان محمد صلاح يجيب جول يخرجني من الحزن اللي انا فيه، اتبسط افرح انا كمان. فشكرا ليك يا استاذ عمرو غريب. دي كانت حاجه حلوه جدا من حضرتك، ودليل على وطنيه حضرتك، وان انت رجل اعلامي قوي وشاطر. واعتقد ان انت لو ما كانش يهمك الامر وكان يهمك الماتش عادي مفيش مشكله، كنت ممكن تاخد يوم اجازه. انت تقريبا ليك 21 يوم في السنه، خد اجازه روح اتفرج على الماتش وفكك من الناس اللي ماتت يعني. كده كده الله يرحمهم يعني.